شو الاخبار؟ وين هالغيبه؟ ما عاد بنشوفكم، ما عاد. تفضل تفضل، ضيف ضيف ابو سين، ابو احمد، ابو احمد. ضيف ضيف تفضل. الله يسلم بنديات، الله يجعله بيت عامر. كيف الشغل معك؟ كيف الوظيفة؟ كيف الامور؟ والله انا ماني موظف يعني، عندي شركة ومزارع، بحب الزراعة. انت مزارع؟ ايه مزارع مزارع، عفوا راح عن بالي والله، نسيان. بتعرف هيك الحياة الظروف. كيف هالولاد معك؟ كيف ليش ما جبتي معك؟ هي شو كيف جوزك خالتي امك؟ والله انا هسه ماني متجوز، ونسيت معرفك على الانسة هون. الانسة سمر موظفة عندي بالشركة. مانك متزوج؟ يا الله هلا تذكرتها، مو ابو شو اسمه انت وبيه هيك برفقات بالهي. والله انا لا والله ما ماني صديقه لابوك من الطفولة يعني، انا تعرفت عليه برحلة، اذا ذاكر يعني ما بعرف. تعرفت على بيي بالرحله؟ ذكرتني ذكرتني، يا الله علي يا محلاها ولي، يا الله لي يا محلاها. ولا شغلي فاضي. ها اجى بيي اذكر القطبي. تعال اقعد ريح، اقعد مع الضيوف، اجونا ضيوف. اهلا وميت سهلا، شرفتونا يا جماعة. انا دقيقة بس واصل وجايكم. بحياتكم بحياتكم لا تقولوا يقعد مع ضيف بقى، بحياتكم. كثير شايفيني اختصاص ضيوف انا، عضلوا حناكاتي من الابتسامة.